يا سلام من انصب هذا الكلب. اوه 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 شنو السالفة؟ اسم الله اسم الله، يمه يمه يمه. هذا الكلب مالتنا تو قعد. انا اعلمك يا كلب شو اسوي بيك؟ اطيح حظك على عشيرتك. بسيطة بسيطة. الثاني ايش راح بيده هسه؟ ايش راح اسوي له؟ دير بالكم، شوفوا حضر راحتكم، شوفوا ايش راح اسوي بيه. شوف والله، شوف يديني، شوف عضلاتي. خاطه صدق كذب، اول تالي عضلاتي تفرط هيجي. على كيفك يا محمد، على كيفك. قعد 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 قعد، هنسوي 80 بيها حظ. يلا ابوي خلينا نسوي شنو؟ احسن شيء. 1 2 3 4. شنو هذا الرجال الصغار ذن غريبات؟ ليش مو زين هذه دجاجه؟ شو رفعي؟ رفعي يدينك. عفا دجاجة، عفا دجاجة، انا ماخذها وهي محزومة. يا عمي عفا دجاجة، عفا، انا ماخذها وهي داكنها. شو شيل لحيتك، جيبها جيبها، تعال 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 تعال. هد لك هد، هاد انت شنو فيلمك انت؟ اقول لك شو، روح منا، طير، يلا يلا في الله. شنو هذا؟ شنو هذا يفتر؟ شنو هذا؟ شنو هذا يفتر؟ ها عمي ايش بيك انت نايم؟ انت ماشي بالصحن، طيب كل الصحن انت وخشمك هذا المرة. انا شو تفتر علي؟ ما ادري شو عندك. ذبانه هذه كبيرة تاكله عود الاساس. هو شو تاكله؟ شو كبرك تاكله؟ شنو ديش كبرك؟ واحد كبير كلش ضخم، جريته من لحيته، اتشعونه كبار، اخذ حلقة رجعنا هيك جزعني ملخني. يعني فيدنا هذا؟ طبعا لك، تعال شوفه، تعال وراي، تعال تعال باوع اذا قديك. ايه هذا بس حطه بجدر ونحميه قبل بدون هرس، نخفى انا وياك نغف نتقاسم بيه لو هيك. ذاك لا، هذا ذاك شلون بي؟ يلا يلا يلا، اعطيني اعطيني، شيبة خلينا نشيبه، خلينا نشيبه، خلينا نسويه، خلينا نسويه، يلا يلا. شفت انا قلت اعطيني فكرة من عندك، شو القصة؟ اقول لك روح هسه وانا هسه اجي وراك، خوش؟ يلا خوش خوش. يلا يلا، انا هسه اجيك بسرعة، انت روح عم الجدر وهاي حتى نتقاسم انا وياك بالنص. 1 2 3، يا سلام الجو حار. 4، صدق شنو، صلى على محمد وآل محمد. واحد يرفعني من جوا، شو طاق بنشر عندي؟ صدق شو ارتفعت لواحد، شوفوا باعوا باعوا. شنو يا هو يا جو؟ اكيد هذا الفرخ ما يبطل سوالف تعبانة. ابو يا اخي ماكو شيء، شنو السالفة هذا؟ اقول لك والله يا ولد شو القصة؟ ايش بيك ترفع جاك؟ شي طاق بنشر عندي انا؟ جاب حطب هذا. اقول لك قال لك الفكرة انت تحلم الجدر ولا؟ تعال لك، تعال سلك فوق، فرخ صغيرون، تعال جيب لنا حطبات هواية. عمي انت تحرقك هنا وانت بالجدر، تسوي الغدا اليوم لنا. دي يسوي لنا غدا وانا قاعد بمطبخ انا. زوجي. دخان هذا. يا ابوي يا ابوي، هاي مو خوش سالفة مال الزعاطط، ما تخلص سالفتهم من زمان من زمان. عاد البواري. ايش راح اسوي بكم هسه؟ شوف على شغل القنبلة. رحم الله والديك بوي، اعطينا الثوب مالتنا، اعطينا القميص، يلا رحم الله والديك. شو قصة هاي؟ بقعد طقت القنبلة.